أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لعنة الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا. الله ما شاء الله. لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. الله ما شاء الله جميل. الله والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها. ما شاء الله أحسن. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات. الله ما شاء الله. عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. الله ما شاء الله جزاك الله. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا. الله ما شاء الله. لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. الله ما شاء الله أحسن. ما شاء الله. والعاقبة للمتقين. الله ما شاء الله. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. الله ما شاء الله. الله ينصرك. ما شاء الله. والعاقبة للمتقين. الله ما شاء الله. اللهم اجعلنا من المتقين. ما شاء الله. من
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات الله ما شاء الله عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون الله ما شاء الله ما شاء الله أحسن طيب الله ما شاء الله جزاك الله إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله ما شاء الله إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد الله ما شاء الله قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين الله ما شاء الله ما شاء الله أحسن جزاك الله إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى الله ما شاء الله قل ربي
شاء الله. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك. ما شاء الله. ودع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا ما شاء الله. لا إله إلا الله. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. ما شاء الله. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه. ما شاء الله. الله أكبر. له الحكم وإليه ترجعون. أحسن. ما شاء الله. صدق الله.